ينفع؟ ولا لازم ننتظر المجالس الشعبيه المحليه عشان ناخد القرار المناسب الصح اللي انتوا ترفضوه وانا انفذه؟ يا سيادة الرئيس، هناك مشروعات تقام داخل وادي النطرون بدون مجالس محليه. على سبيل المثال المحلات التي تقام في مجاورة لمجلس المدينة، هل أخذتم رأي المجلس المحلي؟ ما أقول لسيادتك. ادي حاجة. الحاجة الثانية، هناك محلات جاري إقامتها أو مزمع إقامتها في أرض الخدمة الاجتماعية. هل أخذتم رأي المجلس المحلي؟ طبعا لا. أنا بنقول إسواتا بالمشروعات التي تقام في وادي النطرون، احنا المجلس المحلي لسه بعد مجلس الشعب قدامه لسه 6-8 اشهر، يبقى كده ايه الدنيا واقفه. اولا عندك عماله في مشروع النظافه اكتر من 100 بني ادم مطلوب لهم رواتب وما عندكش موارد ومحدش بيدفع. خلال السنه اللي فاتت ما كانش حد بيدفع اساسا، كنت ادرى الناس بالكلام ده. لما اندفع بقى يوصل لي 27000 جنيه من الكهرباء من حوالي شهرين. لما اندفع بيوصل لي 27000 جنيه من الكهرباء من خلال الشهرين اللي فاتوا او 3 اشهر. قبل كده ما حدش دفع من يوم الثوره. بقول تاني، موضوع المحلات فلوسها في مجلس المدينه ولصالح مجلس المدينه وللصرف على امور مجلس المدينه. انا كل اعتمادي في السنه ان السنه دي بعد ما زاد بقى 1,300,000. يعني لو اعضاء مجلس المدينه عايزين يمسحوا الجزم مش هيكفوا. ده كل اعتمادي. اذا استمريت على كده مش هقدر اعمل حاجه. فكان لازم اعمل البند ده او ادبر مورد جديد للصرف على بقيه المنظومه اللي موجوده. احنا لحد النهارده صارفين اكتر من 540,000 جنيه على منظومه النظافه اللي هو جيت. منين؟ لو الموضوع ده مش موجود كنت هجيبهم منين؟ انا جيت لقيتك سالف من المحافظه 165,000 جنيه من ايرادات من اعتمادات السنه الجايه. لو استمريت معاك على كده كنا هنبقى صح. ال 540,000 اللي صرفوا لحد النهارده على منظومه النظافه كرواتب ومعدات كنت هجيبهم منين لو ما كنتش هرتب كل المحلات؟ انت ليه بتلومني على ان انا عايز اشتغل؟ ليه بتتهمني ان انا الفلوس دي انا وديتها المحافظه؟ ليه؟ مين قال لك الكلام ده؟ ممكن ناس كتير جت سالتني وعرفوا الوضع، عرفوا الحقيقه. الفلوس دي عملناها او استحدثنا مورد او استحدثنا مصدر للموارد عشان نصرف على موضوع النظافه. الحمد لله لحد النهارده الناس بتاخد رواتبها، الناس بتاخد جمعه وسبت. خد بالك من حاجه، الناس دي لو ما خدتش جمعه وسبت هتشتغل لك الجمعه وسبت. الناس دي لو ما خدتش ساعات اضافيه هتشتغل لك. ده هم بياخدوا كل الكلام ده لا يكفيهم ان في الاول وفي الاخر مئات من الجنيهات. مرتبات ضعيفه، مرتبات ضعيفه جدا، وانتوا كلكم ادرى الناس دي من هنا مش من بره. اهالينا يعني وعارفين وضعهم شكله ايه. لو ما كناش وفرنا المصدر ده كنا هنشتغل ازاي لحد النهارده؟ وما اعتقدش ان احنا عندنا مشكله في النظافه من الناحيه دي. المعدات شغاله، الناس شغاله، لكن مشاكل النظافه اللي انت لازم تفهمها معايا هو موضوع الصرف الصحي، موضوع عدم الرصف بتاع الشوارع. انا عندي 34 كيلو شوارع محتاجه رصف. انت بتتكلم على شارع الرئيسي، انت عايز 34 كيلو داخل مدينه وادي النطرون اللي تم فيهم عمليات الصرف الصحي او خطوط الصرف الصحي محتاجين رصف جديد. هجيبهم منين؟ الشغل الفني في الميه مثلا على سبيل المثال مش بتاعنا، ده بتاع الهيئه مع شركه الميه. هل ممكن استعجلهم على انهم ما يغسلوش ويضخوا لك؟ ما يغسلش الخط ويضخوا لك؟ وده الفكره اللي كانت موجوده من حوالي اسبوع، انه يصرف على الشبكه ويقول لك في الجوامع ما تشربش الميه لمده اسبوع ولا 10 ايام. هل كان ممكن اوافق على الكلام ده؟ ولا كان لازم امشي الغسيل صح؟ اذا كانت هتاخرنا ايام فهي مقابل صحتنا، مقابل صحه ولادنا. مش ممكن ادخل الميه وهي ما اتغسلتش، مش ممكن ادخل الميه وهي ما فيهاش كلور، ولا يحصل عندنا اللي حصل في صنصافه. طب ليه؟ لكن الميه داخل. اذا كانت ايام فمش قادرين نستحمل ايام. عندنا مشاكل كتيره في الميه بس مش قادرين نستحمل ايام. امال هنعمل ايه؟ في راي بيقول كان متبنيه ناس كبيره في الهيئه، الميه ما تدخلش الا بتزامن مع
الصرف الصحي عشان ما تحصلش مشكله اللي هتحصل النهارده وانت هتلومني عليها برضه. واحنا عارفين انها هتحصل سواء في الخطوط الداخليه لشبكه الميه في داخل البلد او خطوط الصرف الصحي. اذا كان النهارده بتضرب مرتين ثلاثه في اليوم، لا هتضرب 10 في اليوم وانت هتطالبني نجري عليها برضه. خد بالك ان الصرف الصحي او العمال بتوع الصرف الصحي دول والمعدات بتاعت الصرف الصحي محمله على مشروع النظافه. وده يرجعنا كتركيبا بقى ان مفيش مشكله الا متركبه على مشكله اخرى. يرجعنا تركيبا موضوع المحلات اللي احنا بنيناها وفلوسها عباره عن قرض من صندوق الخدمه بتاع مجلس المدينه عشان ترجع العائد بتاعها لمجلس المدينه اللي اصرف منه على مشروع النظافه اللي من ضمنه موضوع الصرف الصحي اللي انا بصرف عليه سواء بعمال او بمكن معدات. واعتقد على يد الجميع مجموعه الصرف الصحي اللي شغاله اللي احنا قدرنا نتحصل عليه اللي هم اصبحوا النهارده 10 او 13 واحد شغالين في كل حته، يمكن عندهم قصور شديد ولكن دي عمال صرف صحي يعني واقفه في الصرف الصحي طول اليوم. مفيش واحد فينا مش قادرين نزود العدد ده لان محدش قابل يشتغل في الشغلانه دي. وبالتالي الصرف الصحي او البؤر اللي بتضرب هتفضل تضرب واحنا هنفضل نجري وراه. لان احنا طول ما احنا عايشين بنستعملوا الميه كحموم كغسيل كاكل برضه بنطلع صرف صحي. واحنا بنستعمل جزء مننا بيتعامل مع الغرف الموجوده بطريقه خطا وبنلاقي سدد كتير قد يكون متعمد او غير متعمد بقصد او بدون قصد، لكن بنلاقي الكلام ده كله والناس شغاله. يمكن فيهم ناس بتعوز تاخد منك فلوس الله اعلم. ده بيحصل، انا مش جاي من الشارع، انا جاي برضه عارف الناس بتشتغل ازاي. وانت بتوافق او بتعترض تشتكي لي او ما تشتكيليش السيد بايده احنا بايدينا ان ده 13 واحد دول موجودين في الشارع مش موجودين في بيوتهم. على مدار ال 24 ساعه انا في ناس بتتصل بيها الساعه 3 بالليل وبتطلع ناس من بيوتها الساعه 3 بالليل. موضوع الصرف الصحي شقين. حل جذري في انتهاء مشروع الصرف الصحي الكبير. وده ملهوش حل تاني، ده الحل الجذري الوحيد ان احنا نخلص من الصرف الصحي الكبير. الحل المؤقت ان احنا شغالين الصرف الصحي بيضرب في كل بؤره واحنا بنجري وراه في كل بؤره، بس اللي بيشتكي بيبقى مش شايف غير الحته اللي ضاربه عنده. الامور كلها متركبه على بعضها، بس الفرق بيني وبينك ان انت بتبص لمشكله واحده بعينها غير مرتبط بمشاكل اخرى. انا ببص المشكله على بعضها بكل فروعها وبكل معاييرها المؤثره عندي. اذا كان عندي مشكله تمويل فهتاثر على الصرف وتاثر على الميه وتاثر على الخدمه اللي انا بديها لك في اي مجال. عندنا مشاكل ممكن تتحل، مش بقول لك لا، يعني موضوع زي موضوع الخبز من زمان ويمكن منكم من الناس اللي كانوا موجودين في الروابط احنا قلنا ان حل عندنا في مشكله الخبز دي المندوب بيسرق، الفرن بيسرق، المواطن بيسرق، التموين بيسرق. انا مش عايز استثني حد، كلنا بنسرق في موضوع الخبز. موضوع الدقيق مثلا حلها في ايه؟ لو انا شلت كل دول هلاقي مين يشتغل. لكن لو عملت خطوه واحده ممكن يعني ادمر حتى على الاقل نص المشاكل دي كلها. ان انا انقي الكشوف بتاعت المشتركين. مش دي الحلول الجذريه اللي المفروض نفكر فيها؟ مش دي الخطه اللي المفروض نشتغل عليها؟ طب ما نستحمل الخطه بخطواتها الزمنيه. اذا كان في الميه ولا الصرف الصحي ولا في الرصف. الرصف كمان انا مش بس عايز استنى لما الصرف الصحي يخلص، لكن عايز بالتزامن ادخلك غاز. خاصه الشركه القوميه او الشركه القابضه للغاز عشان ما حدش يفكر في حاجه ثانيه. خششنا الشركه القابضه للغاز اللي هي ايه؟ جاز، قطعه ارض عشان تعمل فيها محطه تخفيض الضغط اللي هو من 70 بار ل 12 بار. وبدات تدخل الوطنيه وجبنا بتوع مصانع الطوب واتفقنا معاهم ووصلنا جبنا العريس والعروسه لبعض هم والشركه واتفقوا مع بعض وحددوا الفلوس اللي عليهم وحددوا طريقه تقسيط والنهارده تدخل المصانع الطوب. اخر مصنع طوب على بعد 2-3 كيلو منك يبقى انت وفرت 10-12 كيلو كنت انت اللي هتتحملها. النهارده احنا بنسعى ان نفس الشركه بنفس الخط يوصل للمنطقه الصناعيه. مش بس عشان خاطر عيون المنطقه الصناعيه والناس المستثمرين اللي فيها، لا عشان بغرض ان الخط يعدي من وسط المدينه وبالتالي التكلفه تقل عليك اكتر واكتر. اخر حاجه يوم الحد اللي فات التكلفه عليك حسب دراسه الجدوى بتاعتهم بعد ما يوصل للمنطقه الصناعيه من 3 ل 4000 جنيه. يبقى احنا عملنا خير ولا ما عملناش؟ نكمل ولا ما نكملش؟ نرصف ولا ندخل الغاز؟ نرصف ولا ندخل ولا نخلص الصرف الصحي؟ في حاجات متركبه على حاجات، في خطط زمنيه زي الاخ ما قال، لازم كلنا نستحملها، بس زي الاستاذ جمال ما قال لازم يبقى في شفافيه. الشفافيه دي او المعلوميه بالنسبه لك اذا كنت انا مقصر فيها
فانت بتخصص فيها 50% التانيين. مش عايز اقول لك تعالى واسالني، ان معنى تعالى واسالني يبقى 80,000 اللي موجودين في نهضه البترول المفروض يعلموا مني واحد واحد. لا، تعالى نعمل مع بعض اللجنه دي بالعدد ده او اكتر حسب ما تسع قاعه المدينه، ونجتمع فيها كل شهر نقول احنا عملنا ايه في الشهر اللي فات والمطلوب ايه من الشهر الجاي. مشروع الاسكان اللي بيتكلم عليه الاستاذ محمد معوض، حتى المحافظ ده يعلم بالمعلومه اللي عند الاستاذ محمد معوض، لان انا لاقيها له. المعلومه اللي موجوده والخطه اللي موجوده ان محافظه البحيره بالكامل جاي لها 6300 وحده سكنيه ضمن المليون وحده سكنيه اللي مزمع انشائهم بعد الثوره. ولان ما فيش اراضي في محافظه البحيره طلبوا مننا توفير اراضي لكل رؤساء المدن. وبالتالي احنا وفرنا او بعتنا ال 60 فدان اللي عندنا اللي موجودين، اللي هم تم التعدي على جزء منهم كمحاكم. وتم تخصيص 2800 وحده سكنيه لينا على 20 فدان منهم وادي المطروح، ويتم تنفيذهم في المرحله الثالثه من المشروع، يعني في السنه الرابعه والخامسه وليس في السنه الاولى والثانيه والثالثه. ده الشغل المركزي اللي جه من الوزاره. ولما طلعت او احنا مره في احد المناسبات حبينا نبص المشكله بصفه عامه وليست مشاكل فرديه كده، فقلنا ان حل مشاكل وادي النور، في ناس قالت تروح 6 اكتوبر، وفي ناس قالت لا تروح مرسى مطروح تاني، وفي ناس قالت تروح القاهره او الجيزه او كلام من ده. فاحنا قلنا ايامها لا، احنا المفروض، ويمكن الكلام ده موجود في جريده من جرائد الاهرام كان في تحقيق صحفي، قلنا المفروض تتعامل محافظه وادي النور كمحافظه، وعمل كمحافظه جديده او لوحدها. يبدو ان الكلام ده بطريقه ما دون سكوب وجاري او جاري دراستي بمعنى اصح، وبناء عليه لانها هتبقى محافظه قالوا ما دامت الناس دي عندها 60 فدان احنا نحط فيهم العدد الكامل من المساكن. وبالتالي رفع العدد 140 وحده سكنيه في كل فدان، العدد يعمل حوالي 6000 وحده سكنيه. وبالتالي تم الاتصال بينا تعالوا سلمونا 6000 60 فدان عشان ده احنا هنعمل عندكم 6000 وحده سكنيه. فالكلام ده مش يعني مش حد غريب اللي قاله لنا. يعني اذا كان الاستاذ محمد عنده المعلومه دي فاهميني انا مش حد تاني، لان المكالمه دي كانت لي انا مش للمحافظ حتى. انا عايز اوضح لك لقد ايه انا شفاف معاك. انا مش بخبي عليك حاجه كمواطن. يعني حتى اللي ما يعرفوش محافظ انا بقوله لك. بالعكس احنا كنا بنعمل وعلى يدكم حاجات في مصر لا يعلمها المحافظ وضد المحافظ. انا اول ما جيت عملت لك ظبطت لك العقد انت اشتكيتني بيه. البندين بتوع العقد اللي احنا غيرناهم في اول ما جينا انت نفسك اشتكيتني بيه. انا المطلوب مني ايه؟ انت بعت للمحافظ شكوى رسميه بتقول ان الراجل ده غير العقد. احنا بنقول له صالحك انت مش صالحي انا. ده انا بعمل فيك خدمه اشتكيتني بيه. برضه من ضمن الحاجات السلبيه اللي احنا عايز يعني انا مش بقول الكلام ده عشان اقول لك انت الغلطان مش انا، لا كلنا غلطانين. انا عندي تقصير وانت عندك تقصير. يعني اذا كان في تقصير فمننا كلنا، يعني اعترفنا بالكلام ده هنبدا نشتغل مع بعض ونشتغل مع بعض للصالح العام برضه وبدون مصالح شخصيه. اذا كان في خطط طويله الاجل ففي خطط قصيره الاجل، احنا الاثنين نساعد بعض فيها، احنا الاثنين نحاول مع بعض ننفذها، لان تنفيذها مش عن طريق تنفيذها عن طريق جهات اخرى. انا مهمتي انا وانت ان احنا نزق الناس دي تشتغل.